جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا الفني حول كيفية تغيير بطارية مكنسة دايزون في 8. إذا كنت تواجه مشاكل مع أداء مكنستك مثل ضعف الشحن أو عدم التشغيل، قد يكون الوقت قد حان لتغيير البطارية. سنساعدك في هذه العملية خطوة بخطوة. الخطوة 1: تجهيز الأدوات. تأكد من أنك مجهز بالأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي من نوع فيليبس وبطارية جديدة مناسبة لجهاز دايزون في 8. يمكنك العثور على البطارية الأصلية أو البديلة عبر الإنترنت أو في المتاجر المحلية. الخطوة 2: فصل المكنسة عن مصدر الطاقة. قبل أي عملية، تأكد من فصل المكنسة عن مصدر الطاقة. اضغط على زر التشغيل للتأكد من أن الجهاز غير قيد التشغيل. الخطوة 3: فتح المكنسة. استخدم مفك البراغي لفك البراغي الموجودة في الجزء الخلفي من المكنسة. تأكد من تخزين البراغي في مكان آمن لتجنب فقدانها. الخطوة 4: إزالة البطارية القديمة. بعد فتح المكنسة، ابحث عن البطارية القديمة. اسحب البطارية برفق لإزالتها. تأكد من عدم تلف أي أسلاك أثناء هذه العملية. الخطوة 5: تركيب البطارية الجديدة. قم بتركيب البطارية الجديدة في المكان المخصص لها. تأكد من توصيلها بإحكام. الخطوة 6: إغلاق المكنسة. بعد تثبيت البطارية، أعد تركيب الغطاء الخلفي باستخدام البراغي التي قمت بفكها سابقا. الخطوة 7: اختبار الجهاز. قم بتشغيل المكنسة للتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا كانت البطارية مثبتة بشكل صحيح، يجب أن تعمل المكنسة بكفاءة. إذا كنت غير مرتاح للقيام بهذه الخطوات بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. نقوم بفحص الجهاز وتحديد المشكلة دون أي تكلفة. خدمة الاستلام من المنزل. نحن نقدم أيضا خدمة استلام من المنزل. يمكنك الاتصال بنا لترتيب موعد لاستلام المكنسة من منزلك، مما يوفر عليك عناء الذهاب إلى المتجر. السعر قبل الإصلاح. قبل أن نبدأ في أي إصلاح، سنقوم بإعلامك بالسعر المتوقع. نحن نؤمن بالشفافية، وسنقدم لك تقديرا دقيقا لتكلفة البطارية الجديدة وأي خدمات أخرى قد تحتاجها. بهذه الطريقة، يمكنك التأكد من أن مكنستك دايزون في 8 ستعود للعمل كما كانت من قبل، مما يوفر لك الوقت والجهد. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.